بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا، بس هلا كل شيء خرب، صار بابا محل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟ طيب يا عمو ابنك تنام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عبيناموا عطول عبيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا معه.